غير ب 500 فرنك. ما كانش اللي ما كلهاش في صغرو. انا واحدة من الناس كانت كل ما طيح في يدي 500 نهبط نجري نشريها. La roche اللي قررت اليوم نخدمها وحدي في الدار. اول حاجة خديت الحليب بودره تاع سانكور، هذا الغني بالفيتامينات والمعادن، parce que ما حبيتش نلمها بالحليب، donc قررت نحمصو باش يعطيني بنه. حمصت 4 مغارف كبار كما راكم تشوفوا، ومن جهة رحيت اي biscuit sec تحبوه، زدت عليه نص كاس كاوكاو مرحي راح يعطيه بنه هايلة. زدت الحليب اللي كنت حمصته مع مغرف كبيرة كاكاو ونص كاس زبدة ذايبه، وزدت 3 مغارف كبار شوكولا تاع الطلي. جمعت الخليط نتاعي كيما راكم تشوفوا بيديا، بصح اهم شرط ما ديروش طري بزاف، لازم يكون يابس وكي تجمعوه بين يديك تشكلوا كريه. هنايا ذوبت شوكولا بالحليب عادي، زدت لها غير شوية زيت وكلاصيت les roches نتاعي. وما بين ما يجمدوا قلت نطلع presse قهوة باش نتقهوى بهم، وحبيت نستعمل هاد القهوة تاع فيزا. صدقوني بنتها هايلة وفيها نسبه قليله تاع السكر، بزاف عجبتني. طلعت ال presse تاعي خليتها تخرج ورجعت la roche تاعي. شفتوا هذوك الزوائد اللي يطيحوا ما تنحيوهمش، خليوهم كيما راهم. حطيتها في la boîte وحطيت لها 5 دينار فقط. و la roche نتاعي راهي واجدة، تقدروا كيما راهي تديوها للقهوة تبيعوها. انا يا حبيت نتقهوى بها. الله الله. المهم جربوها راح تعجبكم، وهذا ما كان.